الوصية بالإخلاص الذي هو أساس قبول العمل، فإن الله سبحانه وتعالى لا يقبل من العمل لا العلم ولا غيره إلا بالإخلاص. وفي الحديث القدسي يقول الله تبارك وتعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. وفي القرآن آيات كثيرة فيها الأمر بالإخلاص والثناء على أهله المخلصين وبيان ثوابهم العظيم عند الله، وأن هذا الإخلاص هو زبدة الرسالات وخلاصة الكتب المنزلة. قال الله تعالى: ألا لله الدين الخالص. قال جل وعلا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والآيات في هذا المعنى كثيرة. والإخلاص هو أن يؤتى بالعمل صافيا نقيا لا يراد به إلا وجه الله. فالخالص هو الصافي النقي الذي لا شائبة فيه تلوثه وتكدره، كما قال الله سبحانه وتعالى: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا، أي صافيا نقيا لا نقطة دم ولا قطعة فرث، مع أنه يخرج من بين فرث ودم لكنه يخرج بهذا الصفاء وهذا النقاء. والخالص من العمل ما كان صافيا نقيا لا يراد به إلا الله ولا يبتغى به إلا وجهه سبحانه وتعالى.